يا مجيب دعوة المضطرين، نسألك بوجهك الكريم الجنة، نسألك بوجهك الكريم الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اعف عنا وعن والدينا وعن أزواجنا وذرياتنا وذوي رحمنا وولاة أمرنا وعلمائنا ومن أوصانا بدعاء الخير